بداية قبل البداية، ابتداء قبل الابتداء، حمدا لرب العالمين خصنا بمحمد وأنقذنا من الظلمات الوهم والضياج. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد ندانا يا من دلنا وهدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفى خصنا وحبنا. كان الليل لا يكون كاملا دون القمر وكان النهار لا يكون كاملا دون الشمس وكان السلام لا يكون كاملا دون إجابتكم. أحييكم تحية مباركة إسلامية، تحية وسلامة عربية لا تحية إلا بها. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل اللغة العربية أفضل اللغات أسلوبا وتعبيرا، وهي لغة التي تكلم بها سيد الأنبياء وملاء الأتقياء والأشفياء والأولياء، وكتب بها كلام رب الناس جميعا. أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له الواحد القهار الكريم الرحيم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أصحاب الفضيلة هيئة التحكيم المحترمين، ويا أيها المشاهدون المحبوب عند الله، أقوم بين أيديكم لأقدم على حضرتكم خطبة بعنوان فقرة الإسلام في اختلاف الأديان. أيها المشاهدون الكرام، قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. كانت تعاليم الإسلام مذكورة في هذه الآية، فالإسلام يكره التفريق في الجنس واللسان والمكان والدرجة، فقد أكد الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم عن تحقيق حقوق الجوار على الجار الآخر بدون النظر إلى أساس الدين واعتبارات الأخرى، بل هناك أحاديث أخرى الذي تحثنا على أن نعامل الجار معاملة طيبة، وكذلك يشمل الجوار غير المسلمين. هذا تعليم الكريم ليس ألفاظ تقال، بل عمل وتطبيق يقين. ولا شك أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قد اتجر مع الكافرين المعارضين له في مكة على أساس سلمي،
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحفظ معاملة التجارة مع اليهود في مدينة المنورة ولو كانوا يعارضون بعثته الكريمة. وقد زار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيوتهم وشاركهم في الحزن والفرح. وقد حقق رسول الله صلى الله عليه وسلم معاملة التجارة مع بعضهم. أيها المشاهدون الكرام، فالإسلام يرى البشرية كأخوة عظيمة، وتحت هذه الأخوة كان جميع الناس متساوين ولهم حق سواء في الاحترام والإكرام، كما أن لهم حق في المعاملة الطيبة والفرصة المتساوية. ربما أكتفي بهذا القدر وسامح لي الأخطاء وسبق اللسان. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا المسلمين وألحقنا بالصالحين. آمين آمين يا رب العالمين. شكرا على حسن استماعكم واهتمامكم، وبالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.